ماما. نعم. اش كديري؟ اش كندير؟ السلام عليكم بعدا. السلام. بخير مع الصحيحه، عواشركم مبروكه. اللي ميت له شي حد الله يرحمه في هذا النهار. هذه يا بنتي اليوم، البارح كانت عيشوره، اليوم زمزم. اليوم هو النهار ديال زمزم. واش عندك فكرة انت بعدا اللي طفله صغيره؟ واش عارفه بعدا هذا الشيء ديال العيشوره ولا ما عارفاش؟ ولا نفسروا لك؟ عارفه. اشنا هو عيشوره بالنسبة لك انت؟ اشنا هو؟ اشنو عيشوره؟ اشنا هي؟ كاين الناس اللي ما عارفينش. عيشوره هو نجى الله سبحانه وتعالى موسى عليه الصلاة والسلام من فرعون. صافي، واليهود كان صاموا في هذا النهار، والمسلمون فاش شافوا اليهود صاموا تما ولاو كيصوموا، ولينا كنحتفلوا به كل عام. ايوا تبارك الله وصل عندي عليك. البنيات بحالك والوليدات بحالك حتى هما خاصهم يكونوا عارفين هذه الفكرة هذه ديال عيشوره. عيشوره اليوم، البارح كانت عيشوره. الناس اللي العادة ديالنا كينشروا الفواكه الجافه، وكان ليلة عيشوره كنديروا، كاين اللي كيدير الكتف ديال العيد الكبير بالكسكسو، كاين اللي يتجمعوا العائلة كيديروا عشاء زوين، وكيديروا التفريقه بحال هكايا، كيشدوا القصريه وكيعمروها بالفواكه، وكيعمروا زلافه لواحد بحال هكايا، كيعمروا زلافه مخلطه على حسب الناس الاشخاص اللي كاينين في الدار. شحال من انسان عندك في الدار كتعمري زلافه بحال هكايا وكديريها ليه بحال هكايا، زلافه لواحد. بحال دابا هذه ميكا ديال ولدك ولا بنتك ولا عائلتك، ولا كاين اللي كيدير هكذا وكتصدقيها، تصدقيها تمشي الروضة، تمشي للمقبره، واللي ميت له شي حد الله يرحمه، أجر كبير الله يرحمه في هذا النهار، اللي ميت له شي حد في هذا النهار الله يرحمه، الانسان يصدق عليه بحال هادشي. زليفه بحال هكايا ديريها في ميتك وتمشي عند دوك الناس مساكن اللي كيسعاو في الزنقة. حنا كنا كنسعاو الله، كتعطيهم زليفه وكل واحد كدوري معاهم اللي قسم الله، وكتعطيهم خبيزه. بحال دابا انا ميت لي الاب ديالي، ميت لي الوالد ديالي الله يرحمه، ميت لي الاخ ديالي الله يرحمه، ميت لي راجلي مسكين الله يرحمه، ميت لي رجال خواتاتي الله يرحمهم في هذا النهار. يا ربي الله يرحمهم ويوسع عليهم، ويوسع عليهم ضيقه القبور، ويكون القبر ديال مريض ما من رياض الجنة ان شاء الله. ان شاء الله يا ربي. وكاع اللي ميت له شي حد الله يرحمه في هذا النهار يا ربي، الله يرحمهم جميع الموتى. وخاص الانسان يصدق بحال هكايا، خاص اليوم الناس يصدقوا الخبز، يصدقوا الفلوس، يصدقوا بحال كثير كثير هاد الفواكه. دابا بحال دابا هاد الفواكه الانسان يشري الخبز، بصح. يعني كل انسان بحال هكايا يعطيه كميميصه بحال هكايا، كل انسان كميميصه بحال هكايا، وخبيزه، خبيزه ولا الفلوس اللي قسم الله، اللي قسم الله انت ووجهك، ما غاديش نقول لك شحال بالضبط. ايوا خوتي راه هذه هي الصدقة، راها ما دايم حال. واللي ميت له شي حد الله يرحمه، اللي ميت له ميمتو الله يرحمها ليه، يكون قبرها من رياض الجنة ان شاء الله. واللي ميت له الاب ديالو الله يرحمه، واللي ميت له الاخ ديالو ولا اختو ولا عائلته، الله يرحم جميع الموتى ديالنا يا ربي في هذا النهار. والله يلحق لينا الصدقة جاري، الصدقة ان شاء الله يلحقها لهم ربي يا ربي. ايوا اختي راه ما دايم حاله بنيتي، الحمد لله والشكر لله. بحال دابا هادي هكذا، كاين اللي كيدير زلافه، كاين اللي كيديروا، حنا دابا كنديروا زلافه الواحد، وكاين اللي كيدير جوج زليف، كاين اللي كيدير زلافه ونص، المهم maximum زلافه، زلافه كنديروا بحال هكايا كميميصه، بحال ديروا هكذا. كاين اللي كيدير كميميصات هكذا، و هاد الكميميصات كديريهم وكتفرقيهم على وليداتك، كتفرقيهم في المقبرة، كتخليهم عاوتاني في الدار اللي جا عندك شي حد من العائلة ولا شي حاجة اللي جا عندك، كتعطيه كميميصه هكذا وكتصدقي عليه، نويها صدقه ومزيان، تعطيها لوليدات الجيران، تعطيها لوليدات في المدرسة، لحبابك اللي جاو عندك للدار حتى هما ديري لهم كميميصات بحال هكايا. ايوا الحمد لله والشكر لله بنيتي، الحمد لله حمدنا الله سبحانه وتعالى. وبريري داتاي كلشي على اتاي. هاد الفواكه الجافه راه كتجي مع اتاي زوينة، راه كتجي مع اتاي وغزاله غزاله غزاله تبارك الله. هاد الكركاع هذا، هاد الكركاع راه على شكل مخ، راه سبحان العظيم. شوفي على شكل مخ، شوفي على شكل راس، ها الرقبة فينا هي. هو اصلا راه كينفع المخ. الدماغ، سبحان الله هو العظيم. سبحان العظيم هو مصيب بحال الدماغ، وكينفع الدماغ. وكينفع الدماغ. بحال دابا الوليدات، وليدات كيكونوا عندهم الامتحانات ولا شي واحد باغي يدوز شي concours ديال الخدمة ولا شي حاجه، يتناول واحد جوج ولا ثلاثة ديال الكركاعات، ويتناول واحد ثلاثة التميرات. التميرات الانسان لما ياخذ وحده ولا ياخذ ثلاثة ولا ياخذ خمسه. التمر خاصو يتفرد. يتفرد. التمر خاصو يتفرد. كاين اللي كيلحق وياكل، لا، التمر خذوا وحده، خذوا ثلاثه، خذوا خمسه. ولا خذوا سبعه، ولا خذوا، مهم تاخذوا، ولا تاخذوا تسعود، ولا تاخذوا، مهم تكونوا شحال فحال. الشريحة حتى هي راه مهمة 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 بزاف. الشريحة راه الانسان اللي ما راه فيها الحديد، المادة الوحيدة اللي في الفواكه الجافه اللي فيها الحديد. فحال كليتي الكبده، فحال كليتي العدس، فحال كليتي الشريحة. خاص الانسان اللي ناقص الحديد يكثر من الشريحه، واخا راه ديك الشريحة اللي كانت داك الوقت ملي كان الخير وداك الشيء راه ما بقاتش. هاد الشريحة راه صغيره، المهم صغيرة ومشخله والناس صغيرة ومطوره. ايوا الحمد لله والشكر لله. المهم هذا الحمص تركي، هذا كلشي على الفانيد اللي كبروا به الجدود ديالنا وكبروا به العائلة تقريبا المغرب، تقولي الستينات والسبعينات وكثر. هو الفانيد المكانة كيتباع، انا ما كناكلوش ولكن كيعجبني يكون هكذا وكيتصدق الوليدات الصغار كيعجبهم. هذه هي الحقيقة. ايوا بنيتي هذا هو القميصات، وحقنا حنا راه باقي، حقنا حنا راه باقي. البنية مسكينه ديالي شرات بزاف داكشي، شرات تقريبا راه شرات كيلو تقريبا، كثرت من داكشي. البنية صار حنانات، البنيات حنانات، اللي عندو وليدات الله يخليهم ليه، واللي عندو والديه الله يخليهم ليه، ولي الله سبحانه وتعالى اللي عنده شي امنية الله يحققها ليه يا ربي. طلبوا الله سبحانه وتعالى اللي عنده شي امنية الله يحققها ليه، اللي بغى يولد الله يسهل عليه، الله يعطيه شي ذرية سهلة صالحه، اللي بغى يخدم الله يسهل عليه، اللي بغى يتزوج الله يسهل عليه، واللي مريض الله يشافيه، امين، واللي مشدود الله يطلق سراحه يا ربي. اي والله السلام عليكم، واشركم مبروكه، الله يوصلنا العيشوره الجاية ان شاء الله بخير وعلى خير يا ربي، والله يحقق لكم جميع الاحلام ديالكم. وكنشكر الناس بزاف اللي دخلوا عندي هذا الشهر، اللي تابوناو عندي، وكنشكركم بزاف، واللي وطلعتوا لي واحد la vidéo، كنشكركم بزاف بزاف بزاف. الله يكثر خيركم. السلام عليكم.